الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة جئت فلما تبينت وجهه عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب، فكان أول ما قال: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بالسلام. رواه الترمذي وابن ماجة والدارمي. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعبدوا الرحمن واطعموا الطعام وافشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. رواه الترمذي وابن ماجة. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتطفئ ميتة السوء. رواه الترمذي. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة، وإن من المعروف أن تلقى أخاك بوجه طلق وأن تفرغ من دلوك في إناء أخيك. رواه أحمد والترمذي. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك صدقة، وأمرك بالمعروف صدقة، ونهيك عن المنكر صدقة، وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة، ونصرك الرجل الرديء البصر لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوك والعزل عن الطريق لك صدقة، وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. رواه الترمذي وقال: هذا حديث غريب. وعن سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه قال: يا رسول الله، إن أم سعد ماتت، فأي الصدقة يفضل؟ قال: الماء. فحفر بئرا وقال: هذه لأم سعد. رواه أبو داود والنسائي. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم كسى مسلما ثوبا على عرى كساه الله من خزر الجنة، وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة، وأيما مسلم سقى مسلما على صمع سقى الله من رحيق مختوم. رواه أبو داود والترمذي. وعن فاطمة بنت قيس رضي الله تعالى عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في المال لحقا سوى الزكاة. ثم تلا: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب إلا يترواه الترمذي وابن ماجة والدارمي. وعن بهيسة رضي الله تعالى عنها أن أبيها قالت: يا رسول الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال: الماء. قال: يا نبي الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال: الملح. قال: يا نبي الله، ما الشيء الذي لا يحل منعه؟ قال: أن تفعل الخير خير لك. رواه أبو داود. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا أرضا ميتة فله فيها أجر، وما أكلت العافية منه فهو له صدقة. رواه الدارمي. وعن البراء رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من منح منحة لبن أو ورق أو هدى سقاق كان له مثل عتق رقبة. رواه الترمذي. وعن أبي جريج جابر بن سليم رضي الله تعالى عنه أتيت المدينة فرأيت رجلا يصدر الناس عن رأيه لا يقول شيئا إلا صدروا عنه. قلت: من هذا؟ قالوا: هذا رسول الله. قلت: عليك السلام يا رسول الله مرتين. قال: لا تقل عليك السلام، عليك السلام تحية الميت، قل السلام عليك. قلت: أنت رسول الله؟ فقال: أنا رسول الله الذي إن أصابك ضر فدعوته كشفه عنك، وإن أصابك عام سنة فدعوته أنبتها لك، وإذا كنت بأرض فقر أو فلاة فظلت راحلتك فدعوته ردها عليك. قلت: إيحت إلي. قال: لا تسبن أحدا. قال: فما سببت بعده حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاة. قال: ولا تحقرن شيئا من المعروف، وأن تكلم أخاك وأنت منبسط إليه وجهك، إن ذلك من المعروف. وارفع إزارك إلى نصف الساق، فإن أبيت فإلى الكعبين، وإياك وإسبال الإزار فإنها من المخيلة، وإن الله لا يحب المخيلة. وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تغيره بما تعلم فيه، فإنما وبال ذلك عليه. رواه أبو داود. وروى الترمذي منه حديث السلام، وفي رواية فيكون له وجه ذلك وباله عليه. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها
أنهم ذبحوا شاة فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما بقي منها؟ قالت ما بقي منها إلا كتفها. قال بقي كلها غير كتفها. رواه الترمذي صححه. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم كسى مسلما ثوبا إلا كان في حجز من الله ما دام عليه منه خلقة. رواه أحمد والترمذي.